حبايبي مساء الورد عليكم، إذا كان مساء وإذا كان صباح، صباح الورد. حبايب قلبي، إخواني، أعزائي، قرايبي، حبايبي، الصبايا، الشعب الحي، المواطنون، البدون، العراقيون، الزاحفون، الغاضبون، النادمون، حابتون. جولة سياحية ليلية في مدينة بورتلاند، ولاية مين الأمريكية. الثلج توقف قبل تقريبا ساعة. تشوفون الشوارع نظيفة، شوف مستوى الثلج وين وصل، ما شاء الله. الحياة راح ترجع طبيعية غدا صباحا إن شاء الله. طبعا بعد مرورنا بعاصفة ثلجية بدأت هذا اليوم الساعة أعتقد 2:30 صباحا أو 3 صباحا، قبل 15 ساعة من الآن. هنا الBBC بلندن. حلو، البيت حلو. ولا بأس بذلك. نعم أخوتي، أخواتي، أصدقائي، جيراننا، الحابتون، الناظرون، المنتظرون الأخبار هنا الBBC. وانتم وين رايحين؟ مات إلى رحمة الله. دفنونا دفنوه، احترق كنا نحترق في جهنم وبئس المصير أيها الخفاجي اللاحين. أضحكت بي كثيرا، أصمت وإلا أصمتك بطريقتي الخاصة.